بقية الأخبار، وبالعودة طبعا إلى أخبارنا الوطنية وإلى أجواء شهر رمضان المبارك. نظم المجلس الشعبي لبلدية الجزائر الوسطى مائدة إفطار عملاقة امتدت من ساحة البريد المركزي إلى ساحة موريس أودا بالعاصمة، حيث اجتمعت العائلات من مختلف أطياف المجتمع على هذه المائدة، وتقاسمت مختلف الأطباق التقليدية المحضرة خصيصا لهذه المناسبة. كما عرفت المائدة حضور ثلة من رؤساء المجالس الشعبية وبعض الأوجه البارزة في الساحة الفنية. الزميل مبارك أرياح كان حاضرا وعاد لنا بالتالي. إفطار جماعي نظمته بلدية الجزائر الوسطى تحت إشراف ولاية العاصمة. هو الطبعة الأولى بعد إغلاق كوفيد يعني 3 سنوات، وحوالي 2500 وجبة مخصصة لكل عائلات الجزائرية، لكل شرائح المجتمع، يعني كل الناس تلم على طاولة واحدة. التضامني المثير ربما للمتابعة. هنا متواجدون مع عشرات الجمعيات وممثلي المجتمع المدني الذي أبوا إلى أن يقاسموا بلدية الجزائر الوسطى المشكورة على هذا التنظيم وعلى حسن هذا التدبير بالمشاركة وبالتعاون مع عدد من الشركاء الاقتصاديين الذين غطوا هذه الطاولة بأشهى المأكولات من أجل ضيافة المجتمع الجزائري. هي كمواطن نحيي هذه المبادرة ونحيي الشباب سيرتو القائمين اللي راهم متطوعين باش يقوموا بكل هذه العملية. تقوم ب1000 شخص ماهيش حاجة سهلة. تحية للشباب هذا اللي راهو قايم على التنظيم، وإن شاء الله تتعاود وللتشجيع والإعادة. نشكر مصالح ولاية الجزائر على هذه المبادرة الجيدة، مشكورين. وكما يقولوا ما شاء الله عائلية، كان تعارف بين العائلات والله غير ما شاء الله. نقول لهم شكرا جزيلا. إن شاء الله مبادرة تاع صح ولا غير عادة، وحنا دائما كما يقولوا حنا دائما يد واحدة. أخويا القعدة تاع اليوم جالس في أجواء عائلية، جزائريين كالعادة كما عودونا، تضامن مع بعضهم في ساحة البريد المركزي، إفطار جماعي، أجواء رائعة.